أنت قل لي منو الشامي نظرك أنت، بعيدا عن كل هاي الأمور. صدقيني اللي عمل الشامي هو كل الاشياء والنجاحات والفشل والتعب والفقر واللجوء مع الصخب اللي انا عايش فيه. ما فيني اتجرد منهم ولا مرة حقدر اقول مين هو الشامي بلاهم كلياتهم. هو بيشبه اي حدا. Okay. حياة كلاسيكية عادية. بس هن هدول الاشياء المتطرفة اللي صارت بحياتي من شدة اذا بدك شعور الدونية بالحياة لشدة النجاح والتعريف عني بالمجتمع على اني من انجح الشباب بجيلي والى اخره. هي هذا النوع من التوجهين المتطرفين وبعاد كثير عن بعض خلقت شخصية بالنص فيها تناقضات كثيرة. حبيت، أنا دا أحب الردود اللي دا يقولها كلش حلوة. ما شاء الله ما شاء الله. ما قلت أنا في البداية، قلت إنه تجربته في الحياة أكبر بكثير من عمره. يعني شامي، أنا ما أقصد هنا، أنت بالبداية تحب نقول لك عبود ولا الشامي؟ هي اللي بدك. أنت شو بدك؟ عبود. عبود عبود عبود. يعني ما شاء الله تجربتك أكبر كثير من عمرك، مو على صعيد الفن وإنما حتى على صعيد الحياة والخبرة، وهذا الشيء هذا يبين في ردودك.